دونك نكمل الدراري ولا البنات. قلنا لي موتور ايديال او اللي هما تيوريك، يعني ميمكنليش نوصل لهم بالبراتيك، انا غير تيوريك. بدلو سي اوكي. basé sur le cycle اللي سميتها لو سيكل د كارنو. غير تسمع لو سيكل د كارنو واخا ما يقولك شنو هما لي سيكل د كارنو، تعرف فيها دو ادياباتيك و دو ايزوتيرم. اوكي. adiabatique réversible bien sûr، يعني اس كونستانت. pour un cycle كنعرفو دونك هذا غير ريزومي. pour un cycle كنعرفو بان دلتا يو ديال السيكل كتساوي زيرو. وشنو هي دلتا اي؟ باغ ديفينيسيون هي دبليو ديال السيكل بلس كيو ديال السيكل. يعني وشنو هي كيو ديال السيكل؟ فيها جوج ديال لي تيب ديال لي سورس، عندي سورس شود و سورس فرواد. دونك لو طرافاي ديال السيكل هو لو طرافاي برودوي بار لو موتور. QC c'est l'énergie thermique قلنا fournie au moteur dans l'efficacité du moteur. donc nu كان définit nu l'efficacité هي ناقص W على QC، او شي بعض المرات كنكتبو غير W على QC حيت ناقص W، او هنايا بلاتي هنايا كنعرفو بان W بوزيتيف. هي ديك W هنا راه نيجاتيف ماشي حيت موتور. هاد W يعني انا كنعطيها الميليو اكستيريور، يعني خصها تكون نيجاتيف، واما كنكتبوها هكا دبل في على سي، يعني حيت هذا راه كوفيش، هذا راه هو اللي غادي يعطيني ليفيكاسيتي. ليفيكاسيتي راه شي حاجه بورسونطاج، ما يمكنليش نقول ناقص 3% ولا. دونك غادي ردو مع هاد البال، هذا هو ليفيكاسيتي ديال السيكل ديال كارنو. اور دبليو كنعرفوا بان دبليو شنو هي دبليو انطلاقا من هاد لا ديفينيسيون. قلنا دبليو ديال الموتور هي كي شوت بلس كي فروات. دونك دبليو هي ناقص كي شوت بلس كي فروات. دونك نعوضوها دابا في ني، تجيني هي ناقص مع هاد الناقص تولي زائده، تجيني كي سي بلس كي فروات على كي سي. دونك تجيني هي واحد زائد كي اف على كي سي. يمكن لي نكتبها هي واحد ناقص كي اف، حيت كي اف كنعرفوها نيجاتيف. شي حاجه نيجاتيف يمكن لي نكتبها على شكل ناقص القيمه المطلقه ديالها. مثلا الا كانت عندي اكس نيجاتيف هادي راه بحال هكا، يمكن لي نكتبها هكا الا كانت اكس نيجاتيف. دونك ناقص كي اف على كي سي. دونك انا لقيت ديال ليفيكاسيتي ديال السيكل ديال كارلو هي يمكن لي نكتبها اون فونكسيون ديال لا تمبيراتور. هي الشيء اللي غادي ندير. دونك الا بغيت نكتبها اون فونكسيون ديال لي تمبيراتور غادي ندوز لدلتا اس. دونك دابا نتوما عارفين غير تجبدوها بعدا. شي بعض المرات وقيلا خصكم تحفظوها هادي. شي بعض المرات يقدر يقول لك بلا ما ديمونطريها عطيني ليفيكاسيتي ديال السيكل ديال كارنو. كدير واحد ناقص لا فالور ابسول ديال كي اف، ويعطيك تي اف و تي سي. انا نبينها لكم ونبينوها هنايا. دونك كنعرفوا بان دلتا السيكل كيفاش غادي تكون حتى هي كتساوي زيرو. علاش؟ حيت سيكل وحنا عند اس راه فونكسيون توتال اكزاكت، يعني دي اس يعني نو ديبون كو ليتا فينال ليتا انيسيال، يعني تجيك اس فينال ناقص اس انيسيال. وبما ان عندي السيكل يعني ليتا فينال هي ليتا انيسيال، دونك كتعطيني كتساوي زيرو. وشنو هي لا ديفينيسيون ديال دلتا السيكل؟ هي لانتيغرال على ديد اس. وشنو هي ديد اس؟ هي دلتا كيو على تي. عقلتوا على هادي؟ دونك دابا غادي عندي هنا جوج ديال لي شالور. دونك غندير دلتا كيو على تي هادي في لا ديابات في السيكل، زعما في السيكل عندي جوج ديال لي ادياباتيك ريفيرسيبل وجوج ديال لي زيزوتيرم. دونك ادياباتيك ريفيرسيبل شنو معناتها؟ يعني كيو كتساوي زيرو، يعني هادي يمشي للزيرو. وفين هي الثانيه؟ ها هي الثانيه، هادي تمشي للزيرو. وعندي جوج ديال لي زيزوتيرم يعني تي كونستانت يمكن لا تخرج ليا. دونك هادي في الحاله الاولى هي فاش كتكون عندي تي كتساوي تي ديال الشوط، والحاله الثانيه هي فاش كتكون عندي كيو تي كتساوي ديال فرواد. دونك هادشي اللي كتبت هنايا. دونك كتجيني ديت كيو على تي سي ديت كيو على تي اف. يمكن لي نخرج دابا هاد تي سي ونخرج تي اف، تجيني لانتيغرال ديال دلتا كيو. شنو هي لانتيغرال ديال دلتا كيو؟ هو كيو. اوكي. دونك شنو غادي تجيني كيو سي على تي سي زائد كيو اف على تي اف كتساوي زيرو. علاش؟ حيت دلتا اس قلنا ديال السيكل. دونك انطلاقا من هاد العلاقه شنو نجبد العلاقه بين كيو اف و كيو سي و تي اف و تي سي. دونك لقيت بان كيو اف على كي سي هي ناقص تي اف على تي سي. ترجعوا تعوضوها هنايا، شنو تجيكم الاخر ديال كارنو هي ناقص تي فرواد على تي شوت افيك تي فرواد بيان سور راه انفيريور على تي شوت. اوكي. دونك انا جبت الاخر ديال كارنو
كارنو عاوتاني اون فونكسيون ديال لي طومبيراتور، يقدر يعطينا غير لي طومبيراتور ديال لي سورس نحسب له نيشان السيكل. اصلا نتوما هنايا الا تنسات لكم الزائد ولا ناقص، نتوما تفكروا بان الروندمون خصو يكون ديما انفيريور ا شي حاجه انفيريور ا حيت بورسونتاج. اوكي دونك نتوما الا لقيتو شي حاجه كبر من راه خصكم ديروا واحد الناقص هنايا. دونك انا دزت السيكل ديال كارنو. دونك اللي خصكم تفهموا غير من هاد الجوج كنجبد كلشي، تعرفوا غير شنو هو لونيرجي انترن ديال السيستيم و لونتروبي ديالو. لونتروبي هنايا كتعرفوا في السيكل عندكم 4 ديال الحوايج، دونك خصكم ديروا 4 ديال الاخر. هنا راه يمكن لكم تكتبوا هذيك اللعيبه ديال تي كونستانت على تي بلس على تي ادياباتيك بلس الاخر ادياباتيك بلس التي كونستانت. صافي يمكن لكم تخرجوا ديك العلاقه بيناتهم كاملين، تخرجوا الروندمون ديال كارنو. دونك quel que soit le cycle utilisé par un moteur، دونك لو روندمون ديال الموتور اللي هو غيال يكون ديما انفيريور للروندمون ديال كارنو. كما قلت لكم الروندمون ديال كارنو هو الحاله المثاليه، بحال مثلا فاش كنقول لكم غاز بارفي، راه ما كاينش شي حاجه سميتها غاز بارفي. الغاز بارفي هو الحاله المثاليه ديال واحد الغاز اللي ما فيهش لي زانتراكسيون بين لي بارتيكول، يعني بعادين بزاف مثلا ما بين موليكول وموليكول كان واحد لا ديستانس اللي كبيره بزاف بحيث ان لا موليكول ما كتحسش بالوجود ديال لي موليكول الاخرين دايرين بها. في هذه الحاله الا تحقق هذا الشرط اللي هو بعيد بزاف كنسميه ان غاز بارفي. دونك دابا السيكل د كارنو هو الحاله المثاليه ديال الموتور. ما كاينش شي موتور لحد الان اللي وصلنا اللي في الروندمون ديالو يعطيني بحال الروندمون ديال كارنو، حيت كاين بزاف ديال لي كونطرانت ما يمكنليش كما قلتي نفيكسيهم. اوكي دونك كما قلت لكم كيل كو سوا لو موتور utilisé، quel que soit le moteur utilisé, son rendement ديما يكون inférieur au rendement ديال كارنو. utilisons la température T0 maximale T0 اللي هي TC اللي هي température ديال source chaude و TF هي la température ديال source froide. on définit donc la هذا ماشي الروندمون، دونك نورمالمون الروندمون هو 1 sur هاد النوع هذا. شنو غادي يجيني غو. دونك الا بغيت نديفيني دونك نديفيني دابا واحد الروندمون جديد اللي هو غو واقيلا كيتسمى اللي هو الروندمون ديال هذاك الموتور ديالك على الروندمون ديال كارنو. شنو قلنا الروندمون ديال كارنو هو الحاله المثاليه، وهذا النو راه ديما انفيريور، يعني هاد لا فالور هادي راه ديما انفيريور 1 توجور. يمكن نديرو قطعا حيت ما كاينش شي موتور اللي يقدر يوصل حتى ديال كارنو، راه صعيب نوصل حتى الروندمون ديال كارنو. اوكي دونك دابا هادي بحال اللي كان مثلا كيعطيني واحد السيكل مبدله، هذا هو الموتور كيخدع لي واحد السيكل. اوكي فاش نحسب الروندمون ديالو كيقول لي بحال اللي الا بغيت نقارنو بكارنو شنو كندير لا ديفيرونس، كندير يعني لو رابور، كندير نو على كارنو. الا قرب هذا قرب لواحد يعني نو راه قربات النو ديال هذا كارنو. دونك هادي بحال اللي قلتي كنخدموا هذا غير باش نقارنوا الروندمون ديال الموتور ديال السيكل الموتور مع الروندمون ديال كارنو. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي، نتمنى تكونوا فهمتوا. ما تنساوش تخليو لنا شي جيم وشي كومونتير وشي ابوني الا عجبكم الفيديو.